السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعي قناة الدراسة والمعرفة. دونك الفيديو ديال اليوم غنشوفو فيه اكتيفيتي دو ليكتور، أنشطة القراءة. تيام غوغاردي لي بوند ديسيني، يعني واش كتبغي تشاهد وتتفرج في لي بوند ديسيني، هما الرسوم المتحركة او ميكيات كيف ما تنقولوا بالدارجة. دونك قبل ما نقراو التكست، قبل ما نقراو هادشي اللي مكتوب هنايا في هاد لي زيماج في هاد التصاور، غنشوفوا الاسئله اللي قبل من القراءه اللي في الصفحه 19. جو دي سو كو جو فوا، يعني غنقول اللي كنشوف اللي كنشاهد. السؤال الاول: combien de vignettes vois-tu sur la page 18؟ يعني شحال من ايماج فينيت، يعني هما لي زيماج، شحال من صوره هنايا كاينه في الصفحه 18. 1 2 3 4 5 et 6. إذا كاينين 6 ديال التصاور. جو فوا 6 فينيات، يعني كنشوف 6 ديال التصاور اولا 6 زيماج. La deuxième question: que vois-tu sur les images؟ شكون اللي كتشوف في التصاور؟ A un petit garçon، ولد صغير. ان شيان، كلب. ان لو، اللي هو الديب. دونك هاد خطأ، حنا شفنا التصاور ما فيهمش الديب. بي ان بوتي غارسون، واش كتشوف ولد صغير. ان شيان، الكلب. ان شا، والقط. دونك حتى هذا خطأ، ما كاينش القط، كاين لو بوتي غارسون، كاين لو شيا، ولكن القط ما كاينش. سي ان بوتي غارسون، ان شيان، اون طوختي. دونك هذه هي اللي صحيحه، هي اللي غنسطر عليها. في التصاور في لي زيماج شفنا ان بوتي غارسون اللي هو الولد، وان شيان اللي الكلب، و لا طوختي اللي هي السلحفاه. اذا هذا هو الجواب الصحيح، سطروا عليه اولا دوروا عليه. كيسيون 3: او سو تروف-t-il؟ فين كاينين؟ أين يتواجدون؟ فين كاينين هاد لا طوختي و لو شيان و لو بوتي غارسون؟ A dans le jardin، واش كاينين في الحديقة في الجردة. B dans une classe، واش كاينين في القسم، يعني في المدرسة في القسم. C dans le salon، واش كاينين في الصالون. إذن الجواب الصحيح كيف ما شفنا في لي زيماج كاينين في الحديقة. دونك هذا هو الجواب الصحيح، نسطروا على dans le jardin. دونك دابا نقراو التكست ومن بعد غنجاوبوا على لي كيسيون اللي بقاو. بول، بيل، اي لا طوختي. بول اللي هو اسم ديال الولد الصغير، لو بوتي غارسون. بيل هو الاسم ديال لو شيان، ديال الكلب. اي لا طوختي اللي هي السلحفاه. بول لو بوتي غارسون، اذا بول هو طفل صغير. اي طون كولير هو غضبان ومعصب. كونتر سون شيان بيل، معصب من الكلب ديالو بيل. يلا نقراو هذا باش نفهموا هاد التكست شنو بغا يقول لينا. بيل arrête tes bêtises, tu fais mal à mon ami la tortue. إذن هنايا راه الولد اللي كيهضر، لو بيتي غارسون، هذا الولد هذا راه هو اللي كيهضر هنا ما باينش في الصوره، ولكن هذا الكلام راه هو اللي قالو. كيعيط للكلب ديالو اللي هو بيل. هذا الكلب بيل هنا كيلعب مع السلحفاه وكيضربها. شو مسكينه هنا طيحها، كاتبين هنا بوم، يعني هي راه طاحت ودارت داك الصوت ديال بوم، ضربها طيحها. وهو تيغوت عليه، قالو بيل arrête tes bêtises، قالو بركه من البساله. تي في مال à mon ami لا طوختي، قالو راك كتأذي وكتألم الصديقه ديالي السلحفاه. تي في مال يعني راه كتأذيها وكتألمها. à mon ami الصديقه ديالي لا طوختي السلحفاه. ها هو هنايا باقي كيغوت عليه. ايه سافا با نو، قال له ايه واش انت حمق؟ شوف هو داير هنايا يدو هنايا حتى راسو كيقول له واش انت حمق حيت مسكينه طيحها. شوف هنايا الكلب باش غادي يجاوبو فاش تيفكر.
on ne peut plus jouer واش ما يمكن لياش نلعب. سي مون امي اوسي، حتى انا راه الصديقه ديالي. دابا هو هذا الكلب في النظر ديالو راه غير كيلعب مع السلحفات، هذا عنده غير لعب، ولكن مسكينه هي راه طيحها، كيطيحها هنا وكيتكرفس عليها. ولكن لو غارسون ما عجبوش الحال، قال له راه كتألمها وكتأذيها. الكلب استغرب، كيقول له واش ما يمكن لياش نلعب، حسب له هو راه غير كيلعب معاها. هنايا شوف شنو قال له لو غارسون. بول بوفر بيتيت تورتي، قال له مسكينه هاد السلحفات ديالي. الي تيبويزي، قال له مسكينه منهكه، يعني عيات، يعني مسكينه كثرت ما بقى كيلعب معاها وكيطيحها وتيكركبها، مسكينه يعني مرهقه. بويزي بمعنى مرهقه ومنهكه. elle va être malade، قال له مسكينه هي دابا غادي تمرض، هي مسكينه دابا منهكه وغادي تمرض، يعني بقات في السلحفات يقول له مسكينه عيات وغادي تمرض. Bill, tu sais que la tortue porte sa maison sur le dos. قال له بيل، على يعني هذا الولد طفل صغير كيهضر مع الكلب، قال له واش عارف تيسي، واش عرفتي كو لا طورتي بان السلحفات بورت سا ميزون، كتحمل سا ميزون يعني المنزل ديالها، كتحمل الدار ديالها سيغ لودو يعني فوق ظهرها. قال له واش عارف بان السلحفات كتهز دارها فوق ظهرها، حيت حنا عارفين بان السلحفات الفكرون هذه هي الدار ديالو، هي اللي فوق ظهرو، يعني كيحمل دارو فوق الظهر ديالو. الكلب هنايا استغرب، بيل استغرب، يعني هذا شنو تيقول، كيفاش غادي تهز دارها فوق ظهرها، ما فهمش. اون ميزون سيغ لودو بوف، كيقول هذا الشيء باش تيقول غتهز دارها فوق ظهرها، ما فهمش. اسمع هنايا لو بيتي غارسون شنو قال له تي نو كومبرون با، قال له ما فهمتينيش. اتون ان بو، قال له تسنى بلاتي. تي فا فوار، قال له تسنى بلاتي انت غتشوف. دابا عاد غادي يشرح ليه كيفاش هزا الدار ديالها فوق ظهرها. الكلب تيقول كوا، يعني شنو غيشرح ليا، هو مستغرب من التصرفات ديالو، علاش ما خلانيش نلعب معاه، حيت هو حسب له راه غير كيلعب مع السلحفات، ودابا كيقول ليه راه هي هزه دارها فوق ظهرها. هو كيستغرب كيفاش هزه دارها فوق ظهرها، تيقول كوا شنو، يعني استغرب ما فهموش. ها هو هنا باش يشرح ليه، شوف شنو دار ليه. شد الكلب، وهذه الدار ديالو، هذه هي الدار ديال الكلب اللي كيبات فيها، شدها وحطها ليه فوق ظهره، وقال له سير دابا بيها، ركبها له فوق ظهره، وقال له هكا غتفهم دابا، راه السلحفات هكا عايشه، هزه دارها فوق ظهرها، يعني ثقيل عليها. دابا انت واش زعما تقدر تعيش هكا، داير له دارو فوق ظهره، وقال له يلاه سير بيها. سمعنا شنو قال له. اي مانتونو، قال له ودابا تي كومبرون ميو، واش فهمتيني مزيان. كومون تي تو سون، قالو دابا باش كتحس، يعني باش كتشعر. دابا انا من حطيت لك دارك وهزيتها لك فوق ظهرك، يلا باش كتحس دابا. هو تيقول اوف، هذه الصوت ديال الكلب، اوف يعني جاتو ثقيله. دابا عاد فهم شنو هي ان السلحفات هزه دارها فوق ظهرها. اذا هذا هو تكست. ودابا غادي نجاوبوا على لي كيسيون اللي بقاو اللي في الصفحه 19. قبل ما نجاوبوا عليهم نشوفوا هنايا عندنا واحد السؤال. Trouve le mot sur dans la bande dessinée et entoure-le. في هذا التكست غادي نقلبوا على sur، كلمة sur، وغادي ندوروا عليها. دونك نشوف الصورة الأولى واش كاينة هنايا. sur Bill, arrête tes bêtises, tu fais mal à mon ami la tortue. دونك هنا ما كايناش sur. نشوفوا الصورة الثانية. Eh, ça va pas, non? دونك هنا ما كايناش سيغ. on ne peut plus jouer, c'est mon ami aussi. حتى هنا ما كايناش سيغ. دونك شوفوا الصورة الثالثة. pauvre petite tortue, elle est épuisée, elle va être malade. هنا كذلك ما كايناش سيغ. نشوفوا هنا الصورة الرابعة. Bill, tu sais que la tortue porte sa maison sur le dos. دونك هنا كاينه سيغ، ها هي. اذا غندوروا عليها. une maison sur le dos bof. إذا هنا هي كاينة السير، تاهي ندور عليها. tu ne comprends pas, attends un peu, tu vas voir. دونك هنا ما كايناش السير. quoi et maintenant tu comprends mieux.
comment tu te sens. هنا ما كايناش sur دونك كاينه sur هنا وهنا غير في الصورة الرابعة. دونك نشوفوا لي كيسيون اللي في الصفحة 19. j'écoute et je comprends. أستمع وأفهم. je réponds par oui ou non. إذا غادي نجاوب بوي أو لا نو. الجواب اللي صحيح غنكتب فيه وي والجواب اللي خطأ غنكتب فيه نو. دونك نشوفوا السؤال الأول. لو شيان سابيل بيل. إذا لو شيان الكلب سميتو بيل. واش صحيح ولا خطأ؟ صحيح، لو شيان سميتو بيل. دونك هنا نكتبو وي. Bill veut jouer avec le petit garçon. إذا بيل بغى يلعب مع لو بيتي غارسون مع الولد الصغير. لا خطأ، هو ما بغاش يلعب مع الولد الصغير، هو باغي يلعب مع السلحفاة. هو دابا حسب له راه غير كيلعب معاها، هو مسكينه راه تكرفس عليها. دونك هو ما بغاش يلعب مع الولد الصغير. اذا هنا غنكتبو نو. كيسيون 3. لا تورتي est heureuse. يعني السلحفاة فرحانه وسعيده. اذا خطأ، مسكينه راه هي مرضات، ملي بقى كيلعب بها وبقى كيطيحها وكيقلبها مسكينه عيات يعني ومرضات. دونك هي ماشي فرحانه وسعيده، بالعكس. اذا هنا نو. لا تورتي porte sa maison sur le dos. يعني السلحفاة كتحمل البيت ديالها او المنزل ديالها في ظهرها. اذا صحيح وي. Je comprends mieux le texte. يعني نفهم التكست مزيان، نفهم النص أكثر. La première question. Pourquoi le petit garçon est en colère? علاش الطفل الصغير غضبان ومعصب؟ علاش؟ Donc la réponse, الجواب. Le petit garçon est en colère parce que Bill fait mal à la tortue. يعني هو معصب حيت الكلب اذى ديك السلحفاة، اذاها وتكرفس عليها. دونك داكشي علاش هو معصب. لو بيتي غارسون est en colère parce que Bill fait mal à la tortue. دونك هذا هو الجواب على السؤال الاول. السؤال الثاني. est-ce que la tortue s'amuse bien؟ يعني واش السلحفاة ساميز يعني واش كتستمتع مزيان؟ يعني واش نتوما بانت لكم السلحفاة كتستمتع؟ بالعكس، مسكينه هي طيحها وكركبها وتكرفس عليها وغتمرض. اذا مسكينه ما كتستمتعش، بالعكس. دونك الجواب لا tortue ne s'amuse pas. La tortue ne s'amuse pas. اذا لا tortue ما كتستمتعش. هذا هو الجواب على السؤال الثاني. السؤال الثالث. Est-ce que Bill sait qu'il fait des bêtises؟ واش بيل الكلب عارف راسو بانه راه كيدير لي بيتيز؟ لا، هو ما عارفش راسو، هو حسب له دابا راه غير كيلعب. حسب له دابا راه هو كيما هو كيلعب، راه حتى لا طختي حتى السلحفاة كتلعب معاه وهي مسكينه. لا، هو راه كيأذيها وحسب له غير كيلعب معاها، ولكن هو ما عارفش بانه راه تيأذيها. إذا الجواب بيل ne sait pas qu'il fait des bêtises. يعني بيل ما عارفش راسو راه كيدير لي بيتيز وكيدير البسالة. السؤال 4. Qui sont les amis de la tortue؟ شكون هما الأصدقاء ديال لا طورتي؟ إذا شفنا في لي زيماج كاين الأصدقاء ديالها هو الكلب بيل و لو بيتي غارسون اللي سميتو بول. إذا هادو هما الأصدقاء ديالها. Les amis de la tortue sont le chien Bill et le petit garçon Boule. إذا الأصدقاء ديال السلحفاة هما لو شيان الكلب بيل اللي سميتو بيل et le petit garçon والولد الصغير اللي سميتو بول. هادو هما لي زامي ديال لا طورتي، هما الأصدقاء ديالها.
جو دون مون افي، نقول الرأي ديالي أو نعطي الرأي ديالي. اسكو لو شيان بيل سي كيل في مال على بيتيت تورتي، واش الكلب بيل عارف بأنه كيأذي السلحفاة الصغيرة؟ لا، هو ما عارفش، هو تيحسب له راه غير كيلعب معاها، ما عارفش بانها هكا غيأذيها وغيمرضها وممكن كاع يقتلها الا بقى هكا كيضربها وهي مسكينه كتكركب وكطيح هو تيضربها ممكن تموت. اذا هو ما عارفش بانه راه تيأذيها. الجواب لو شيان بيل ne sait pas qu'il fait mal à la tortue، يعني الكلب بيل ما عارفش بانه راه تيأذي وكيقلب السلحفاة. Je lis à haute voix، نقرا بصوت مرتفع. لو باساج اون كولور، يعني اللي مكتوبه باللون، يعني لون مغاير دون لو تكست، في التكست. اذا غنقراو هذيك اللي مكتوبه بالازرق في التكست، هي هذه اللي مكتوبه بلون مغاير. pauvre petite tortue، يعني pauvre مسكينه، petite tortue السلحفاة الصغيره. elle est épuisée، يعني هي مسكينه مرهقه، يعني عيات. elle va être malade، دابا غادي تمرض. pauvre petite tortue elle est épuisée elle va être malade. rue tu de pu pe du re u. الفرنسيه اش ما تنطقوهاش، تنطقو غير الحرف اللي حداها. دونك هنا حداها اي غنقراوها اي، هاد اش ما غنقراوهاش، ما كنقراوهاش هي، هذا راه خطا، كنقراوها اي اي. هنا عاوتاني كذلك اش حداها ما نقراوهاش غنقراوها اش دائما في الفرنسيه ما كتنطقش اذا نعاود. rue tu de pu pe du re u tortue، tortue اللي قلنا هي السلحفاة. بيتيز، بيتيز يعني هي البسالات، البسالة. بيتيت، بيتيت يعني صغيرة. مالاد، مالاد بمعنى مريضة. دو، دو هو الظهر. tortue، bêtise، petite، malade. do. Une tortue mange une laitue. Une tortue اللي هي السلحفاة mange تأكل une laitue هو الخس. إذا عارفين بأن السلحفاة كتبغي الخس بزاف. La petite tarte est sucrée. La petite tarte يعني هي لا تارت صغيرة، الطورطة صغيرة. est sucrée يعني حلوة. La petite tarte est sucrée. دونك إلى هنا وصلنا لنهاية الفيديو. كان هذا تكست ديال بيل et la tortue، la page 18 و 19، صفحة 18 و 19. دمتم في رعاية الله.